الرحمن الرحيم. هاي الرسالة من راجي باسل زازا، ابن الكلب هو الكلب بشار الأسد. روح من سوريا، يوم اجي على سوريا ما اشوف على حيطان سوريا صورك يا حمار سوري، وما بدي اشوفك، وروح من سوريا. ايه بس هيك؟ بس هيك بدك تقول له للكلب؟ ايه. يعني نقلعه خلاص؟ ايه خلص. يعني انت يوم رحت على سوريا ما شفت صوره على الحيطان وتمثالاته؟ ايه شفت. شو يعني؟ يعني خلي يروح من السلطة؟ ايه من السلطة. يعني يوم بدك تروح على سوريا ما بدك تشوف صوره على الحيطان لهالحمار هذا؟ ايه. اه. ايه. يعني شو بدك تقول له؟ بدي بس اقول له يا اسد ويا حمار يا خرا ويا تيجو ويا شخاخ. ايه بس عيب هالكلام يا راتي تحكيه ويا حبورة، بدي بس هذا اقول له. انا حسيتك انك تناقشني بالسياسة، تحط له كلمة لكلب ابن الكلب، مو تحكي هالكلام هذا. بدي احط له اسمه، بتعرف شو؟ مش بشار، بدي سميه ابو الاسنان المكسورة. شو قال له المرة بالتلفزيون يوم كان رايح على البرلمان، شو قال له لهدول؟ ايه انا ما بقول يا كلاب. وبدهم هلا يقالوه كله لا بدي سميه المنخار اللي ما بيتنظف اسنانه ويخرب اسنانه. يلا قول لهم السلام عليكم. السلام عليكم يا حمار. السلام عليكم يا الشعب السوري. يا السلام عليكم يا الشعب السوري. والله والله يوقف مع الثورة السورية. الثورة السورية. آمين. آمين. يلا السلام عليكم.